السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي تكونوا بألف خير متابعينا الكرام وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. واليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة ديال الدكتور محمد الفايد لعلاج السعال او الكحة بمكونين فقط متوفرين في كل بيت. وصفة اللي مفعولها قوي وواضح من اول استعمال. لهاد الوصفة ان شاء الله غادي نحتاجو عندنا 4 فصوص الثوم و4 المعالق تاع زيت الزيتون. واول حاجه نقيو الثوم، ما فيها باس نتكلموا شويه على الثوم. فالثوم مضاد حيوي طبيعي، كذلك مضاد للفطريات والفيروسات، مضاد للعدوى، كيعزز جهاز المناعه لانه كيحتوي على ماده الكبريت وعلى مجموعة من الفيتامينات والمواد المغذية والمعادن اللي كتعود بالفائدة على الصحة وبالعافية الشاملة. والثوم واحدة من أكثر الأعشاب المضادة للفيروسات، كتعمل على تعزيز نظام المناعة عن طريق تحفيز إنتاج الخلايا المساعدة في مكافحة العدوى وفيروس الإنفلونزا والبرد ونقص المناعة البشرية والالتهاب الرئوي. هذه الوصفة في الحقيقة اللي هي مفيدة وجد فعالة من اليوم الأول. وبما أننا في عندنا هذا الفيروس، كنتمنى من الله يعافينا وإياكم وجميع البشرية وأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الآن غادي نغسل هذوك فصوص الثوم. غادي نجيبوا الحكاكه ونحكوهم في هاد البصل الرقيقه، في الحكاكه الرقيقه. فإلى عندكم المهراز يمكن لكم تدكوها مع زيت الزيتون. انا هنا غير حكيتها بالحكاكه الرقيقه. غادي نبقى مستمره حتى نحكهم ب4. صافي. من بعد ما حكيناهم الان غادي نضيف ليهم زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي بطبيعه الحال غني بالفيتامينات. غادي نضيفو 4 المعالق ديالنا، وحده، يمكن لكم كذلك تاخذوا فصوص الثوم وتلوحوهم هكذا في القرعه ديال زيت الزيتون وتبقاو طيبوا بها، كذلك تناولوها هكذاك. الثوم مضاد حيوي قوي جدا. وما ننسوش انه من اسباب الكحه ضعف المناعه او انخفاض المناعه. كنبقاو نخلطوا هكذا مزيان هذيك الثوم مع زيت الزيتون حتى كتجانس مع بعضياتها. ونضيف الآن الملعقة الرابعة. يمكن لكم ديروا ضعفوا الكمية. إلا عندكم أشخاص كتار مثلا، وتخلطوا هكذا مزيان
ونخليوها على جنب ترقد مع بعضياتها لمدة 4 ديال الساعات. ومن بعد ما دازت 4 ساعات فالثوم ديالنا تجانس مع زيت العود مزيان. الان غادي نصفيه في صفايه رقيقه. من بعد ما نضغطوا على هذاك الثوم باش تخرج منه جميع هذيك الزيت، وصفة صراحة بسيطة لكن مفعولها قوي ورائع للكحة أو السعال، خصوصا مع الفيروس وخصوصا مع يعني تغيير الجو. صافي من بعد ما صفيتها فانتم كتاخذوا معلقة كبيرة من هاد الزيت قبل النوم، وغتلاحظوا الفرق في اليوم الأول. غتناولوها قبل النوم لمدة 3 أيام مرة واحدة قبل النوم. كنتمنى يا ربي وصفة اليوم تعجبكم. ما تنسوش نزلكم لايك للفيديو واشتراك بالقناة. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في وصفة أخرى مفيدة